السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام حباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. وصفتنا نهار اليوم هي حلوى جافة، حلوة الفرشيطة بذوق الشوكولا والبرتقال. واش نقول لكم، هذه الحلوى ولا اروع، بنينه بزاف، هايلة، خفيفة وخدمتها سهلة، ما تشدش الوقت، ما تشدش اليد، مقادير بسيطة، quantité كبيرة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم، بارطاجيوها مع الحباب والعائلة، ما تنساوش ديروا لي j'aime، شاهدوا الفيديو الاخير وجربوها ورجعوا لي الخبر. قبل ما نبداو الوصفة نصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بسم الله، نبداو في ذيك المقادير. هذه الحلوة واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو فيها زوج مغارف كبار معمرين تاع الكاكاو، شوية جوز، ماشي حاجة كبيرة، juste pour البنه، ولا ما كانش ما ديروهش، ماشي حاجة ضرورية. ونديرو ثاني مغرف صغيرة معمره، زوج حبات بيض، ثلاثة حبات بيض، حبه بيض مع زوج صفار. ونديرو مغرف صغيرة معمره تاع قهوة سريعة الذوبان. تحبوا ديروا نسكافي، تحبوا ديروا هذا القهوة اللي درت هنايا شيكوري، كيما تحبوا ديروا. l'essentiel قهوة سريعة الذوبان باش تعزز الذوق تاع الشوكولا. كاس معمر تاع la maïzena مع كاس سكر عادي ناقص un doigt، ومغرف كبيرة مع مغرف صغيرة معمره تاع قشور البرتقال، عطر الزبدة، paquet تاع خميره الحلوى، وفارينه واحد 350 غرام تاع la farine مع قرصة ملح. ونستعملوا معاهم la margarine ولا الزبدة. voilà، ديت 250 غرام تاع la margarine، ديت la marque Opaline، هايلة بزاف les gâteaux، جربوها يجوا خفاف وهايلين بزاف. نذوبها هي الاولى ونخليها تذوب باش تبرد لي، باش من بعد نخلط بها les gâteaux. هنا كما راكم تشوفوا نوريكم في la marque، ديت Opaline، هايلة بزاف. هنا ديت حبه بيض في bol، نديرو حبه بيض كاملة مع زوج صفار هكا. انا قبل زوج صفار ديت قشور تاع البرتقال، كاس تاع سكر عادي ناقص un doigt. نعاود نذكر لكم المقادير. وندي معاهم زوج صفار، راني نحي هنا زوج صفار ونحاذر باش الصفار ما يطيحليش مع البياض. voilà زوج صفار، parce que هذاك البياض حندير به les crêpes مقرمشين، جاوني هايلين. alors حبيت نديرهم لكم، نديركم عليهم فيديو باش تستفادوا من الوصفة. نحطوا زوج صفار مع المقادير. نضربوا هذو المقادير غير خفيف تمتم l'essentiel باش ينسجموا لنا، واحد دقيقة حتى زوج دقائق. شوفوا الخليط كيف ابيض لي. هنا نبدا نزيد في المقادير اللي بقاو. هذا البيض قلت لكم حندير به les crêpes مقرمشين، نزيد له واحد بياض برك ونوجدوه. هنا نزيد هذيك la margarine اللي ذوبتها. شوفوا هذه Opaline عندها واحد le goût هايل بزاف، même les gâteaux تاعها يجوا بنان، parce que الزبدة هذه بنينه ولا la margarine هذه بنينه بزاف. نخلط المقادير. voilà نبدا نضيف في اللي بقاو واش عندنا. نزيدو هنايا قرصة تاع ملح، مغرف تاع قهوة سريعة الذوبان، مغرف صغيرة معمره تاع قهوة سريعة الذوبان. ديروا la marque اللي حبيتو، نسكافي، Gold، شيكوري، وشنو هذه حتزيد لنا في البنه تاع الشوكولا. عطر الزبدة نديرو غير خفيف، زوج مغارف كبار معمرين تاع كاكاو نغربلوهم. كاس تاع la maïzena معمر، paquet تاع خميرة الحلوى وزن 10 غرام. وهنا كان بقى لي شوية تاع zeste d'orange، قلت نزيدو شوية باش تجي ال goût تاعها هايل بزاف. هنا نبداو نزيدو في الفرينة. ونكسر الجوز. الجوز كسروه عشوائي، وشنو كسروه شوية خشين باش يبان في الحلوى، يعني ما درتش الجوز حاجة كبيرة، درت خفيف واحد شوية، ماشي حاجة كبيرة، واحد 8 جوزات، يعني تقدروا تستغناو عليه. هنا نكسرو شغل عشوائي برك، juste نخليه شوية خشين باش يبان لي في الكاطو كيما قلت لكم. دوك هنا نجيب une maryse ونبدا نخلط في المقادير. voilà نخلطوهم، ومن ثم نزيدو الفرينة. نبقى نزيد الفرينة بالعقل. انا شنو هذا 350 غرام تاع la farine جاتني juste مع هذا الخليط. وتعرفوا حنا الخليط تاع اللي نديرو فيه الكاكاو ما يلزمش نشفوه بزاف، parce que من بعد حيشرب لنا وحتنشف شوية الحلوى، alors نديروها شوية طرية. انا نستعمل يدي باش نحس بالقوام تاع العجينة باش ما تغلبنيش ولا تخلعني. En cas زعما نقولوا العجينة شفت لكم بزاف، ذوبوا شوية، ما تزيدولهاش البيض parce que حتيبس لكم، ذوبوا شوية la margarine وزيدوها العجينة. هاوليك القوام تاع العجينة كيفاش جاني، شوفوها طري. Alors طري، نخليه ينشف شوية ولا تشرب ولا ت reposer كيما نقولوا، ومن بعد نولوا ليها. حنا كي نخلوها ترتاح قسمه تشرب العجينة. شوفوا كيفاش راهي هنايا تلاصق خفيف في يدي. شوفوا هنا كي خليتها تشرب كيفاش ولات نشفت شوية، toujours مازالها طرية بصح نديرها des boules هكذا كيما راكم تشوفوا، كريات صغار، ونخدمها بالفرشيطه. Voilà هكذا، ونحطوهم في سنيوه، ندخلوهم يطيبوا على 170 درجه، 160، لمدة 10 دقائق حتى 15 دقيقة. تعرفوا الحلوة تاع الفرشطة ما تخلوهاش، الحلوة تاع الكاكاو ما تخلوهاش تنشف حتى تيبس. شوفوا أن هذا الحلوة راح نلصقها بالشوكولا، ذوبت الشوكولا وغادي نلصق بها الحلوة، ندير غير شوية في الوسط. أنا نخدمها كاع هكذا، ندير لهم كاع شوية شوية بعد نلصقهم، النص ندير له النص لا شوكولا، نلصقهم. وشو ديروا غير خفيف باش ما تخرجلناش في الأطراف، باش تجيكم خدمة نقية. شوفوا قطعت لي quantité كبيرة الله يبارك. هنا بعد ما كملت لصقتهم كامل، دوكا نروح نكلاصيهم بالشوكولا، نديرهم غير خفيف ما نديرهمش بزاف. شو ديك الشوكولا اللي ذوبتها، حطيت papier cuisson، الشوكولا ذوبناها نديرها غير زوج مغارف هكذاك تاع الزيت، نخلطوها مليح باش نكلاصيو الحلوة. هنا درت واحد 100 غرام ولا هكذا، ما يلحقش 100 غرام تاع الشوكولا، نكلاصيها غير في الطرف خفيف. وهذه الحلوة تاع الشوكولا محبوبه عند كاع الدراري الصغار، يحبوا هذوك les gâteaux هكذا، نستوكاهم مع ال four وذيتو نفشوهم شوية. Voilà هذه هي حلوتنا نهار اليوم، حلوة الفرشيطة بذوق الشوكولا والبرتقال بالجوز. واش نقول لكم، حلوة ولا اروع، بنينه بزاف، هايلة، تجي خفيفة وكما نقولوا مقرمشه من برا وطريه من الداخل، وكل ما تطول حط تطرى لكم. والبنه ما نحكيلكمش، هذيك البنه تاع البرتقال مع الكاكاو ولا الشوكولا، يعني عطاولها واحد le goût ولا اروع مع قهوة سريعة الذوبان. حلوة خفيفة، مقادير يعني بسيطة، quantité كمية كبيرة، وخدمتها يعني ما تشدش اليد بزاف. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي نهار اليوم. اذا عجبتكم بارطاجيوها مع الحباب والعائلة، ما تنساوش ديروا لي j'aime، هاني قسمت لكم حبه. شوفوا كيف الجوز يجي باين وتجي مبسه، تجي شوفوا الداخل طرية وبرا شوية مقرمشه، ما تجيش يابسة. ان شاء الله تعجبكم وصفتي نهار اليوم، بارطاجيوها مع الحباب والعائلة، ما تنساوش ديروا لي j'aime. وبقى لي في الاخير نقول لكم اللي ماشي مشتركة في القناة تشترك. مع السلامة، في امان الله.